الحاجة الثالثة اللي كن générer، وهذه هي اللي ما تي générer حتى شي واحد وما كيديرها حتى شي واحد من الناس اللي تنشوف ولا من الناس اللي كنعرف في ال AI، دير اي comment في هذا الفيديو هذا وغيوصلك guideline فيه كاع ال details اللي غتحتاج باش انك تخدم بال AI في ال content creation، هي ال sound effects. فهمتوني؟ ال sound effect راه الا générer تي، وهاد اللعيبة كنلاحظها في ال AI generated videos، ما كيت générer اوش واحد ال sound effects مزيانه. تقدر tester في ال prompt نيت، تقول لي générer لي sound effects مع في الفيديو، mais كيقدر ي générer لك sometimes good ones، sometimes not. mais انت حاول générer sound effects separately. علاش كنقول لكم sound effects؟ sound effects هما اللي كيخليو le réalisme ديال الفيديو زويون وكيبان realistic as much as possible، فهمتوني؟ حيت ماشي تقول لي باغي ت générer واحد الفيديو في ال AI في قهوة وانت ما كتسمعش التقرقيب ديال الطباسل وما كتسمعش بنادم تيدوي وما كتسمعش هذا كيسلم على هذا، فهمتيني؟ و les éléments هما اللي كيعطيو داك ال feeling بلي الفيديو is real، this video is realistic. تما حاولت تزيد les éléments اللي زوينين و les éléments اللي كيخليو le réalisme يتحس. يعني هاد اللعيبات هادو كيلعبوا دور مهم في انك يجيك في الاخر ديال ال result، يعطيك واحد ال result اللي high quality and more realistic.